السلام عليكم يا زميلي. مرحبا بكم اليوم معايا في هذا لا فورماسيون. معكم أنيس عريوة ريسيرش مانجر فور ليفينغ برودكت الجيري. دونك اليوم راح نتكلموا على ان سوجي تري امبورطون، مهم جدا بور الناس اللي بداو جدد، سورتو يعني في الديماراج. اول ايتاب واش لازمت لي ندير، سي كوا لي زيتاب اللي لازم ندوز عليهم باش نقدر باغ اكزومبل جو ريكروت ولا جو فون ان برودوي et tout ça. Donc ça a un rapport avec vraiment le business. نعطيكم quelques conseils. C'est des trucs de base, معناتها أساسيات vraiment, et ça reste aussi des trucs يعني logiques. Vous allez voir avec moi. Donc les bases pour réussir son business. نبدأ بالنقطة الأولى اللي هي les objectifs. Il faut savoir que في أي خدمة يعني في هذا الموند يعني واش تحبوا يعني ديروا، هذه الخدمة certainement مبنية على des objectifs. ما نقدروش نديروا حاجة juste pour la faire. وهنا جو فوز انفيت انكم تعاودوا تشوفوا، لكن درتوا ديجا اون ليست تاع لي زوبجيكتيف تعاودوا تشوفوها. لكن ما تعرفوش هذه النقطه، لكن جامي درتوها باسكو اغلبيه تاع الناس يعني ما يعديوش على هذا الشيء، ما يمدوش الوقت، ما يمدوش الاهميه لهذا الشيء. دونك الاهداف مهمين جدا كي تبدا اي بروجي. الوغ لا في البروجي تاعنا حنايا وين تي انتربرونور وحدك ليبر، دونك اوبليجيك تكتب الاهداف تاعك. شوفوا كلكو نقاط مهمين كي تجي تكتب الاهداف تاعك. دونك ديجا لازم تكتبهم، ما تقوليش باللي راني حافظهم راهم في مخي راهم في بالي، لا لا، يفوك يكونوا مكتوبين ورقه وستيلو. داكوغ. دونك تاني نقطه وسيك لازم الاهداف هذوما يكونوا تري سامبل. تقدر تحط دي زوبجيكتيف اللي راح يكونوا شويه كومبليكي انت ولا فيزيون تاعك، مي لازم لك تبدا دي زوبجيكتيف سامبل. هاد لي زوبجيكتيف لازم تقدر تشوفهم، لازم تقدر كي تيماجيني روحك تقدر في بالك تحققهم. داكوغ. المعنى انه نقدر نكتب اوبجيكتيف، قال نشري par exemple منزل، يعني j'achète un appartement. C'est un objectif qui est bien ambitieux, mais au début, au démarrage, ça serait bien de mettre quelques objectifs avant, des objectifs atteignables, on va voir. علاش؟ parce que العملية تاع les objectifs atteignables حيكونوا simples. c'est que هنايا ça va beaucoup plus déjà motiver et travailler la croyance تاعكم في le travail, في l'effort que vous faites. D'accord? Donc c'est très important que ديروا des objectifs يعني atteignables, simples. دونك اهداف كما كنت نقول بالفرنسي، اهداف بسيطه اللي تقدر تحفزكم كي تلحقوا لها. داكوغ. سي بيان الانسان يكتب اهداف كبيره، مي بين الاهداف الكبيره هذيك لازمت لك تكون اهداف صغيره اللي توصلك الاهداف الكبيره. ان شاء الله تكونوا فهمتوني في هذه النقطه. نروح للنقطه الثالثه اللي هي لازم يكونوا رياليست، واقعيين. معناتها لكن انت انسان تخدم نقولوا 8 سوايع في النهار، عندك 2 ملايين في الشهر ولا 4 ملايين في الشهر ولا 5 ملايين في الشهر، وانت حاب في عامين تشري تال شوز. دونك حتلقى باللي هنايا الهدف تاعك مع واش قاعد تخدم، واش قاعد تدخلكم يعني دراهم، ماهوش منطبق. انت لا كان تكمل بهذا الريتم تو با لو رياليزي في هذاك الوقت اللي حطيته. دونك ماذا بيك تحسب وتقيم الجهد تاعك والوقت اللي حتمدوا لهذا الاكتيفيتي لهذا البروجي، وتكتب الاهداف تاعك بهذه الطريقه يعني على الواقع هذا. ماشي تخدم 30 minutes في النهار forever et après tu veux t'acheter une voiture dans 6 mois et 7 mois. Donc il faut être réaliste un peu quand on écrit on définit les objectifs تاعنا. Donc un autre point c'est de déterminer le temps de réalisation. انك تحدد وقت الانتهاء. C'est très important de mettre une date limite, une deadline. Et cette date là حتخليك تكون toujours motivé, حتخليك toujours connecté avec ton objectif et aussi ton business. Donc après, où شحيجي, on va essayer de. Donc qu'est-ce qu'on va faire? On va concentrer يعني, les efforts تاعنا, on va mettre le focus sur tout ce qui rapporte يعني, quelque chose, أي حاجة le business تاعك. C'est pour ça que de mettre une deadline, c'est très important. D'accord? Donc انك تحدد الوقت، نعاود نكسبليكي بالعربيه، انك تحدد الوقت تاعك تاع الهدف مهم جدا، لانه واش راح يدير؟ ديجاك انت في بالك عندك نقطه الوصول، سي بون من 3 شهور، من العام، من العامين. دونك هذه نقطه الوصول ماذا بك ما تكونش بعيده بزاف تانيت. داكوغ. سي بور سا نقول لكم ابنيوا الاهداف تاعكم. سادير كلا كان عندك هدف انك نرجعوا للمثال تاع تشري منزل، لازمت لك اهداف قبل، لكن راك بديت في البيزنس جديد. سادير كو راح يجي الهدف تاع اني نبيع الباك تاعي ولا باش نكون جولدن ستار، سادير نبيع الباك تاعي ونكون عرفت البيزنس هذايا بدو بيرسون قنعتهم اللي بداو معايا البروجي. هذا هدف راح يكون
يجي يعني قبل من المنزل اللي حنشريه. سي تو في نورمال باسكو هذا يجي ورا هذا. ابخي ملي كنت نعاود نخمم في كاليفيكاسيون، ابخي ملي كنت نخمم في كاليفيكاسيون نعاود نخمم في ان فواياج، ابخي ملي كنت نخمم في ان فواياج نعاود نخمم في سياره. وهما اهداف اللي راح تبنيهم. بهذه الطريقه تقدر تبني قصه النجاح تاعك وين تخدم عليها خطوه بخطوه، فهمتوا؟ دونك نقطه اخرى اللي هي انك لازم تضع خطه العمل، le plan d'action اللي راح تديره. Donc mettre en place le plan d'action مهم جدا. Il suffit pas juste de mettre de remplir la feuille des objectifs. À quoi bon remplir la feuille des objectifs alors qu'on fait pas d'action sur le terrain sur le terrain pour atteindre les objectifs, pour réaliser les objectifs. Donc ça sert à rien réellement sans d'avoir un plan d'action à côté. Donc premier objectif, enfin, première étape, c'est de mettre les objectifs, on va dire en vue comme ça, et après, de passer au plan d'action. C'est-à-dire, le plan d'action, il doit être détaillé. Donc, qu'est-ce que je dois faire chaque jour? Combien de présentations je dois faire? Combien de membres d'équipe je dois en avoir? C'est quoi ma stratégie? Est-ce que je travaille la duplication de l'actif, des 5 CC, de 1 CC? Est-ce que je travaille sur les qualifications? Donc, c'est ça un plan d'action. C'est-à-dire, qu'est-ce que je vais faire réellement, concrètement, en termes d'action pour réaliser ces objectifs-là avec le temps. Et le facteur temps joue un rôle très important. Donc, نعاود نكسبليكي بالعربيه، سكو لازم تحطوا خطه العمل. ما نقدرش جوست نكتب الاهداف تاعي يعني هكذا نكتبهم بطريقه بسيطه في ورقه يا بخي سي بون نبقى نستنى حتى يتحققوا وحدهم. لا لا، هذوك لي زاكسيون، هذيك الطاقه اللي راح تكون عندي اللي راح نديرها في الخدمه، لازم الطاقه هذيك نقدر نوجهها على وش باش تكون افيكاس، باش تكون عندها يعني باش تكون عندها نتيجه يعني جيده. لازم تكون عندي خطة عمل. خطة العمل هذه واش راح دير لي؟ راح تخليني يكون افيكاس. ان شاء الله تكونوا فهمتوا هذه الكلمة باسكو ما لقيتلهاش بالعربية. لازم تكون افيكاس في يعني في لي زاكسيون تاعك، في المجهودات اللي حديرهم. داكوغ. دونك خطة العمل تكون مربوطة بالك بشحال راح ندير بريزونطاسيون، شحال لازمت لي الانسان في ليكيب تاعي، واش من استراتيجي راح نخدم بها، اسكو راح نخدم على الاكتيف، اسكو نخدم على لي كاليفيكاسيون، اسكو دونك فهمتوا كيفاش سي خطة العمل. وهذه مكترية تاع الناس، لا بلوبار دي جون فون لو ترافاي هذايا افيك لوغ زوبلاين اي بوكو بلوس لوغ ماناجور. دونك علاش؟ باسكو هما يقدر، هو عنده اون اكسبيريونس، هو il a déjà fait ça، دونك يقدر يعطيك ان بلان داكسيون، يقدر يعاونك انك تكتب الاهداف تاعك et tout ça. بالك شفتوا معايا في السكسس داي اللي فات، في سكسس داي اللي عقبناه في 2020 في فيفري. بالك شفتوا معنا سور سين كي درت لو بتي هذا اكزرسيس دو تاع لي زوبجيكتيف افيك un membre du staff, et j'ai expliqué, c'était en 10 minutes. En fait, je pouvais pas le faire en plus, mais j'ai expliqué brièvement comment écrire la liste, on va dire, des objectifs offline avec la downline تاعو. C'est-à-dire que الإنسان البارent avec الإنسان اللي حيدخل معاه جديد، c'est كيف يعاونوا باش يكتب les objectifs. Et le plus pour écrire les objectifs, c'est d'aller au fond. انكم تروحوا au fond فيكم انتم لداخل بعد، وتفركتوا على هذوك الأجوبة على les questions très importantes. Exemple، مع الأول راح تكون حشمان، واش راني حاب؟ راح تكتب جوست دي تروك اللي عندهم ان رابور افيك لارجون. واش راني حاب في لافامي تاعي؟ واش راني حاب في نفسي انا نحقق؟ بالك عندي مونك دو كونفيونس، بالك ما نعرفش نهضر قدام الناس، بالك نحب نطلع في سور، بالك نحب نتعلم جو بريزونت لي شوز بالعربيه ولا بالفرنسي. دونك لازم تروحوا الاهداف فريمون اللي تكون شويه متنوعه، كيما نقولوا ما تكتبوش جوست اهداف اللي عندهم علاقه غير بالدراهم. سي تري امبورطون d'avoir beaucoup d'objectifs et aussi de savoir, enfin, d'avoir de vrais et de réels objectifs. فوالا دونك لازم يكونوا اهداف حقيقيين نتاع الصح. ماشي تكتب واش كتب زميلك ولا تكتب واش شفت عند الانسان هذاك. لا لا، لازم يكونوا اهداف اللي فريمون تاع الصح. علاش؟ باسكو كان سي فريمون لو فري بوركوا. باسكو هاد الاهداف سي لو فري بوركوا علاش بديت لاكتيفيتي، علاش بديت في هاد الرحله كيما نقولوا. دونك نقطه مهمه جدا الاهداف. دونك كيلكو كيستيون اللي حيعاونوكم باش تلقاو اون فادير الاهداف تاعكم، باسكو دي فوا ما نعرفوش نتكلموا مع نفسنا، on n'arrive pas à se parler quoi, à nous-mêmes. Donc il faut se poser les bonnes questions. Donc votre pourquoi c'est quoi? Qu'est-ce qui vous motive? Qu'est-ce que vous voulez? Qu'est-ce que vous voulez devenir? Peut-être que je veux être quelque chose, je veux devenir, je veux ça, je veux acheter ça, je veux changer ça. Donc qu'est-ce qui vous rend heureux aussi?
Posez-vous la question. ما الذي يجعلك سعيد؟ تفكر. Et c'est à travers les choses, les questions et tout ça, كيما نقولوا معنا هاد l'entretien اللي بينك وبين روحك حديرو، راح تلقى اهداف، وهاد الاهداف راح يكون لو بوركوا تاعك، لماذا راني في هذا البيزنس. وبهذا الشيء راح تكون متحفز، راح تكون موتيفي pour réaliser les objectifs تاعك. Donc ça c'était la partie les objectifs. Dites-vous quelque chose que les personnes اللي يخدموا وما يروحوش بعيد في n'importe quelle activité, c'est juste parce que ما عندهمش اهداف، ولا عندهم اهداف اللي ماهمش de vrais objectifs. C'est des fakes، يعني عندهم اهداف غالطه ماهمش تاعهم. دونك نقطه مهمه جدا انكم تخدموا عليها، سواء قديم ولا جديد ولا دخلت البارح. اكتب الاهداف تاعك. عندك الفيرست ستيب تو مانجر تقدر تستعمله، لكن ما عندكش ورقه وستيلو. عندك الفيرست ستيب تاع تو مانجر في لي باج الاولين مكتوبه انك لازم تكتب الاهداف تاعك. علاش دخلت فوريف؟ اكتبهم واخدم عليهم باش تحققهم. تري بيان. نروحوا لنقطه اخرى مهمه جدا من لي باز. كتبت الاهداف تاعي، راني عبالي واش حاب، واش النقطه اللي حتجي وراها اللي هي لا فورماسيون كونتينيو، التدريب المستمر. كاين بزاف الناس اللي التدريبات ما يحضروا لهمش مع الاول. علاش؟ باسكو يحسبوا باللي يعني سهوله فهم هذا البيزنس معناتها سهوله انك تقدر تنجح فيه. لا، هذه ما تمشيش مع هذه. سهوله الفهم تاع البيزنس مش معناتها انه سهل باش تقدر تحققه وتنجح فيه. C'est vrai qu'au début, on explique les choses on est très simple في l'explication, à la PPE, machin. Donc, ça paraît, yani pour nous, c'est un business qui est très facile yani à la fin. Oui, c'est vrai que c'est très facile de comprendre le business. Mais après, il y a des techniques, il y a des choses qu'il faut yani connaître, les bienfaits à les produits, ce qu'il y a derrière le business, les avantages, tout ça. Donc, à l'âge, parce que on va essayer de partager, parce que c'est ce qu'on fait pour réussir. On partage, on partage, on partage autour de nous. D'accord? Bien sûr, il y a d'autres points essentiels, mais يعني globalité de la chose, c'est qu'on partage, on partage, on partage. Business, produit. Mais après, qu'est-ce qu'on partage? Et c'est ça ce que je voulais يعني نهضر معاكم في هذا البوان. واش تبارطاجي؟ واش تهضر؟ انت ما تعرف ني فورماسيون برودوي، ما تعرف ني البيزنس، واش تهضر؟ تيماجين يجيك واحد غدوه في الطريق يقول لك خويا ادخل معايا تخدم معايا، تقول له واش الخدمه دي، واش هم لي بورسونتاج، شو البرودوي هذايا، سيد ما يعرفش يريبوند، بيان سور راح تهرب منه. علاش؟ باسكو هو بعد ما عملوش بالبيزنس تاعو. دونك سي تري امبورطون، très important la formation continue. Très importante. Voilà. Donc انك تتدرب وتبقى في التدريب المستمر. Ça veut dire que تبقى في la formation. ماشي aujourd'hui j'ai assisté à une formation, demain il y a une autre formation, j'assiste pas. Non. Bah, si tu as le temps, vas-y, assiste. Parce que ça va juste être quelque chose, يعني زايد ليك de plus pour toi. Donc, elle est très importante la formation continue. عندكم في la formation تاع البرودوي vous avez la consommation اللي راح تكون une formation معناتها الاستهلاك هو في حد ذاته تدريب، وعندكم اوسي التدريبات اللي تشوفوهم مع لي زيكسبير، وبيان مع لي زوبلاين تاعكم، وبيان مع لي ماناجور تاع لي زيكيب اللي راكم فيهم. دونك تري امبورطون انكم تحضروا لهاد لي فورماسيون، تكونوا نفسكم وتكونوا دو ميور اون فادير كونسيي. في لا بارتي بيزنس aussi très important de maîtriser la présentation d'affaires, très important de connaître les points essentiels à la business, sur la société, tout ce qui concerne le business, c'est très important aussi d'être bien informé par rapport à ça. Donc, il y a quelques exemples de formations. Vous avez des formations, par exemple, l'aloe vera, certification de produits, synergie produits. Il y a beaucoup de gens اللي يعني يبارطاجيو هذا المنتوج وهذه la plante avec l'entourage تاعهم، وهو ما يعرفش حتى واش معناتها l'aloe vera. ما يعرفش كيما نقولوا الفوائد تاع l'aloe vera ما يعرفهمش. Les certifications ما يعرفهمش. C'est-à-dire que هذاك تاع حلال، هذاك تاع ديرماتاس ما يعرفهمش، ما عندهمش واش من برودوي اللي راهم كونسيرني بهذا الشيء ولا لا. اوسي لي سينرجي برودوي ما يعرفوش يربطوا المنتوجات في بعضهم، الوغ كو السيد هذاك عنده واحد العام ولا عامين وهو يخدم ديجا في فوريفر، وقات الروح هو يبارطاجي في لي فوتو وفي السياج. سي با سا لو فري بيزنس. سي با جوست دو فير دو ماركتينغ، مي il faut travailler le fond. نخدموا واش عندنا لداخل. لازم نكونوا bien informés sur ou bien formés sur les produits et sur le business. D'accord? Donc, vous avez beaucoup de formations. Donc, تقدروا تحضروا عليهم. Je dirais 3 mois de formation هكذاك وما يخلصوش. Donc, le deuxième point après les objectifs, c'est bon, je suis bien motivé, je sais ce que je veux, je passe à la formation. Pour tout maîtriser. D'accord? C'est très important. وما نفهمش حاجة نعاود نشوفها.
ما نفهمش حاجه، ما نعرفش حاجه، نسقسي الانسان اللي معايا، نسقسي المانجر اللي معايا، نسقسي لو بلاين تاعي، نسقسي السياج. جو دو افوار لانفورماسيون، دونك جو شيرش. دونك ان اوتر بوين اللي هو قائمه الاسماء. قائمه الاسماء، بزاف الناس يقول لك واش هي قائمه الاسماء دي؟ نكتب اسامي تاع الناس يوم بعد. دونك il faut savoir qu'on est dans quoi, dans le network marketing. c'est-à-dire راح بنايه شبكه، مجموعه، ايكيب، جروب. دونك تقدر تكون جروب ولا مجموعه تاع مستهلكين، كم تقدر تكون جروب ولا مجموعه تاع دي اف بي او كيما نتوما اللي حتكون ليكيب تاعكم. باسكو هذوك المستهلكين تاني مجموعه يا اخي، عبالكم سي ان ريزو اللي حيجيب لكم دوطخ بيرسون اوسي. دونك ما نرجعش لا فورماسيون تاع البيزنس ايكيليبري ولازم تهضروا على تبارطاجيو البيزنس مع ليكيب تاعكم، يعني تريكروتي وتخدموا لو بيزنس في الريكروتمون اي اوسي في لا فونت باش تكون عندكم توازن. مي هنايا لو سوجي سي دو فير لا ليست دي نون. لو بيزنس سي نيتورك ماركتينغ، c'est un rapport avec le réseau. راح نبنيو هاد الشبكة. دونك دو كوا اون بيزوان؟ نحتاجو ناس، وباش نجيبو هاد الناس نحتاجو قائمة الأسماء باش نكونوا بيان اورغانيزي في هاد قائمة الأسماء. Très important de savoir quelques points essentiels à قائمة الأسماء. Votre business est de construire un réseau. هادي فهمناها. العمل تاعنا هو بناء شبكة. Très bien. Écrire votre liste de contacts de plus de 100 noms. لازم نكتبوا au minimum 100 انسان وروح. كي ينقصوا ال 100، باسكو البارح هضرت مع الكوزان تاعي عرضته فيه بريزونطاسيون، اليوم لازمت لي نكتب واحد. ما عنديش الوقت. نعرف واحد في فيسبوك. فهمتوا كيفاش؟ دونك اون كيلكو سورت لازم مينيموم 100. 100 داكو راس مالك، وكل ما تنقص هذيك من 100 كل ما دير اكثر. ماذا بيك دير 200 300 اساي. ثاني نقطه utiliser l'aide mémoire. استعمل هذاك مساعد تاع الذاكره باش يفكرك بناس. كاين في الفيرست ستيب تو مانجر تلقاوه. ما كان ما عندكمش فيرست ستيب تو مانجر تلقاوه في جوجل. اكتب اد ميموار بور ليست دي كونتاكت يخرج لك هذوك الحوايج. لي مو اللي حتلقاهم في الاد ميموار هيقول لك باغ اكزومبل مدرسه، سبور، فواياج، حتى تفكر الناس كي تسمع كيما هكذا. مي الا كان نقول لك اكتب قائمه الاسماء وما نهضرلكش على هذا الشيء، على هذه النقاط، حتكتب غير الناس اللي تعرفهم اللي شفتيهم هذا الشهر الاخر ولا شهرين الاخرين اللي شفتيهم برك، هذوما يتشفى عليهم. دونك استعملوا aide mémoire pour réussir votre liste des noms. Quand je dis réussir la liste des noms, ça veut dire انك ما تنسى اي انسان. ما قلتش انك تركروتيه، انهم الناس اللي تعرفهم الكل موجودين في القائمه. سي سا réussir une liste des contacts. Et après نروحوا لنوتر ايتاب ابخي كي تكون عندك قائمه الاسماء. دونك اكتب aussi اسماء كل الناس اللي تعرفهم، ما تخيرش في بلاصه الناس. اكتب il faut écrire la liste des personnes اللي تعرفهم، enfin le nom. On va dire في قائمة الأسماء في la liste des noms il faut inscrire tous les noms. Il faut pas choisir à la place des gens, d'accord? Parce que ces gens-là peuvent être intéressés par le business ou bien par le produit, ou bien avoir quelqu'un de leur entourage intéressé par soit le business soit le produit. Peut-être c'est pas lui, mais derrière lui peut-être qu'il y a d'autres personnes. Donc c'est pour ça qu'il faut écrire tout le monde, donc jusqu'à minimum 100 personnes. Un autre point par rapport à émettre l'asma, toujours un petit conseil, faire de la prospection pour élargir votre réseau. Il faut pas compter juste sur les personnes qu'on connaît déjà. Il faut faire de la prospection et essayer d'élargir à chaque fois le réseau de connaissances. Donc, il n'y a pas mieux que de fixer un objectif, 3 à 5 contacts, nouveaux contacts par jour. Que ce soit à travers les réseaux sociaux, à travers un contact direct, salle de sport, université, train, bus. Donc, l'objectif, chacun son objectif, mais moi je vous donne un objectif très facile à réaliser, 3 à 5 personnes par jour. دونك نعاود نكسبليكي بالعربي. دونك انك تحاول في توسيع شبكه الناس من حولك. حط هدف باش تجيك سهله. ايسي اعرف من 3 ل 4 اشخاص كل يوم، من 5 اشخاص كل يوم. علاش؟ باسكو هذوك الناس اللي حتكتبهم في القائمه تاعك ديجا اللي تعرفهم، ما همش كل حيدخلوا معاك، ما همش كل حيتقبلوا هذه الفكره. دونك دو بريفيرونس تعرف ناس واحد اخرين. كما قلت لك نيتورك ماركتينغ هنايا راهي عمليه بناء الشبكه، وهذه الشبكه راح نبنيوها ما تخافوش. نكملوا مع بعضنا. دونك نقطه اخرى مهمه وراء لا ليست دي نون سي لانفيتاسيون، الدعوه. دوك انا نعاود نحكي لكم الحكايه. دخلت في فوريفر سي بون، كتبت الاهداف تاعي، عندي ان فري بوركوا، حجر très solide. Je suis très motivé. Très bien. Deuxième point, j'ai assisté à toutes les formations avec tout le monde.
et je suis très motivé pour les formations. Je connais tout sur le business, je connais tout sur le produit et tout ça. Très bien. ثالث نقطة بديت نكتب في قائمة الأسماء والناس اللي نعرفهم اللي دايرين بيا. Pour commencer, à quoi à votre avis? Eh ben, à les inviter. Même l'invitation, il y a quelques حوايج تعرفهم. دونك ما تحطوش بلي هادوم سي فريمون دي ريغل باش سينو تصعب لكم الحكاية. Mais c'est juste des conseils. احضر هاد لا فورماسيون 2 3 fois دوك تفكرهم des fois. D'accord? Donc l'invitation, il faut la planifier. لازم يكون تخطيط. Éviter d'inviter lors des rencontres par hasard ولا au hasard. علاش؟ En fait حط روحك في الحكاية. Imagine روحك راك ماشي في الطريق ولقيت واحد هكذاك على الزهر لقيته في الطريق وقال لك صافا واش راك لاباس عندي بزاف ما لقيتكش تري بيان كي تلاقيتك توحشتك ماشا لي ابخي يقول لك بلي راني دخلت في واحد البيزنس ماذا بيا نحكي لك عليه واش قبل غدوه عندك الوقت على 5 تاع العشيه انت عندك الوقت مي tu vas lui dire oui peut-être tu vas dire non mais نقولوا tu vas dire oui mais اسكو راح تديها على جديه انا نقول لك ماكش راح تديها على جديه علاش باسكو جات بزهر ما خممش فيك داكوغ ايماجين كي تلاقيتي هكذاك بصح ما هضرتش على البيزنس تاعك جوست قلت له صافا لاباس اي تو سا ومن بعد كش درت خططت لها الدعوه ابخي 2 3 جور اتصلت به السلام عليكم واش قبلك واش راك اني صافا لاباس الحمد لله صافا لاباس الحمد لله والله سا ما في بليزير كي شفتك يا 2 3 جور تاك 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 ان توكا شفت البروفيل تاعك و جو تروف كو عندك لي كومبيتونس عندك ال الصفات اللازمين باش تنجح في هذه الحاجه اللي احنا نقدر نعرضها عليك هذه الحاجه راهي مليحه بزاف سي ان بيزنس انترناسيونال تقدر تربح فيه تقدر تحقق فيها اهداف كبيره يعني قاعد نمثل بركه باش تفهموني باللي الدعوه كي تكون فيها تخطيط يعني انك بريباراها قبل تبلانيفاها وتعيط الانسان في التليفون وتقول له ماشي كيما سور بلاس في الطريق قد تلاقيته على الزهر وقلت له داكور دونك essayez de planifier l'invitation c'est très important un autre point c'est de personnaliser votre invitation انك من انسان لانسان كل واحد كيفاش لا ريلاسيون تاعك وتاعو بتاتر واحد على البرودوي بتاتر واحد على البيزنس كل واحد كيفاش ثالث نقطه اللي هي سويي اوفرور انت اللي قاعد تعرض في هذا الشيء للناس انت اللي قاعد اون فادير تقدم هذا الشيء للناس ما تحتاج حتى واحد هما اللي يحتاجوك على باز هذه تفهم من بعد كي تنجح باللي الناس اللي تحتاجك ماشي انت اللي تحتاجهم دونك خليك تكون اوفرور ما تحاولش الناس باش يجيو يحضروا بريزونطاسيون عيط له قفل عليك التليفون ما هزش عليك سي با غراف سي سا فوت هو اللي راح يخسر في الحكايه ماكش انت راك ديجا في البيزنس وقاعد تطور فيه دونك هو اللي يخسر اللي ما عطاش لنفسه الفرصه انه يحضر ويشوف ان بيزنس يعني بهذا الشيء وهذا يعني باغي دونك soyez toujours offreur que ce soit les gens assistent, euh, euh, enfin, ne vous répondent pas au téléphone, vous évitent, c'est leur problème. C'est eux les perdants à la fin. Donc, soyez toujours offreurs, enthousiastes, gardez toujours le sourire. Il y aura beaucoup de négativité au début. C'est tout à fait normal parce que c'est les 3 mois الاولين اللي في حياتكم اللي حتعقبوهم في الناس تقول لكم نو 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 ما نجيش نو ما ندخلش نو ما عجبتنيش نو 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 دوكو راح تكون ان بو نيجاتيف سي tout à fait normal jamais عديت على لا بيريود في حياتك c'est nouveau pour toi donc à un certain moment il y aura des gens اللي حيحبسوا باسكو ما يقدروش ما يتحملوش و il y aura des gens qui n'ont pas le ما عندهمش le choix il faut qu'il avance il faut qu'il continue و il y aura des gens très motivés confiance في رواحهم كبيرة donc ils s'en foutent donc كونوا من الناس هذوك اللي يكملوا يكونوا enthousiastes soyez bref et clair لازم تكون واضح لازم تكون متحمس لازم تكون يعني في الانفيتاسيون تاعك تتصل بواحد تقول له روح ماشي تهضر معاه من بعديك تجبد على عرس من بعد ولا تجبد على تجبد على فواياج ولا تجبد على بلاصه رحت لها لا هضر طايت على البيزنس لازم تكون واضح معاه تقفل الانفيتاسيون تاعك السلام عليكم تك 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 غدوه كاينه بريزنطاسيون نتلاقاو ونحكي لك تك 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 تفضل الحكايه ما تبداش تهضر على ان سوجي واحد اخر باسكو الانسان هذاك راح يروح له الفوكس راح يروح له التركيز مش هضرت معاه داكوغ Donc, vous devez pardon, susciter sa curiosité aussi. انك تدخله انه يحب يعرف دير له الفضول شويه
داكوغ ما تهضروش على كلش. انت دوك عيط لواحد قداش مره نشوفوا دي ديستريبيوتور يعيط له في التليفون يهضر له على كلش، البلان ماركتينغ يسيبه له كامل بالديتاي، يهضر له على لي فواياج، يهضر له على راكس، يهضر له على الدنيا كامله، قريب يهضر له على انيس، يزيد يهضر له الناس كل. علاش حابوا يجي؟ انت هضرت له على كلش. باسكو هنايا كيماش واحد يجي ما عطيتوش الفرصه انه يجي يطرح عليك الاسئله، يقعد معاك، تحكي له بيان على البيزنس، يشوف لي فيديو، يشوف معاك لا بي بي بتاتري، يشوف معاك دي مانجر بتاتري، يشوفك انت ديجا سي بيان. دونك اون فيت هنايا راك كسرت كل شيء كي درت له لا بريزونطاسيون في الانفيتاسيون. Donc, il faut éviter de faire la présentation في l'invitation. L'invitation qui تهز التليفون تعيط تستدعي واحد ولا تنفيتي واحد بوغ ان مارياج، ماكش راح تقول له واش راح تاكل، ماكش راح تقول له واش راح تلبس، ماكش راح تقول له الكاطو اللي حيديروه، ماكش راح تقول له، راح تقول له جوست مارياج ها شكون حيزو سي بون فهاد الحكايه. سي لا ميم شوز. دونك l'invitation c'est juste inviter les gens ou essayer انكم تثيروا الفضول تاعو. D'accord? Avec les atouts et les avantages que vous avez. Il y a des gens اللي يقول لك قول لي باك فور ايفر، هنا تقدر تقول له وي فور ايفر مي جو كروك ما تعرفهاش مليح. علاش ما نعرفهاش مليح؟ باسكو ماكش في البيزنس. باسكو نجي تعرفها مليح راه عجبتك الحكايه وراك انت جيت حكيتها لي ديجا. سي فري او با؟ وي سي فري. دونك ما تخافوش من الناس هكذا، باسكو كاين بزاف لي انفيتاسيون يقول له فور ايفر سي بون سي داك ولا نيجاتيف، طاح له المورال ويبدا يهضر في نيمبورت كوا. نو، حكم الصنف تاعك نورمال فور ايفر وي. بصح ما فهمتش علاش ما حكيتليش عليها قبل. انا ديجا راني دخلت دركا باش ما فهمتش علاش ما حكيتليش عليها قبل، علاش ما بديتش هذا البروجي. يقدر يقول لك باللي ما عجبتنيش ولا ما لا ماشي كيما فور ايفر نعرفها ظهرت لي. ماذا بيا الا كان نتلاقاو ونحكي كانوا واش فهموني خير. وهنايا واش درت لك؟ درت لك لا كيوريوزيتي، خليت درت لك الفضول هذاك باش تجي تهضر. Et c'est ça. دونك نروح على نوتخ بوين باش ما نطولش عليكم. نيكسبليكي با لافير او تليفون كما قلت لكم، يعني ما تشرحش الامر هذه البرزنتاسيون في التليفون. ريفوزي لي بوتيتر اي لي جو في اسيي. ارفض اي انسان يقول لك ساحاول ولا يقول لك ربما. هذاك الانسان اللي يقول لك ساحاول ولا ربما، هذا الانسان مش ديجا انتريسي على باز. دونك قولوا نو. باسكو كاين بزاف ناس يتعيطوا لهم، تقولوا لهم يا اون بريزونطاسيون جو تانفيت ا اسيستي ماشان، يقول لك بوتيتر نجي جو في اسيي. واش نحاولوك كما يقولوا. دونك ايفيتي هاد الناس، ريفوزي، يقولوا نو، يقولوا بوتيتر نو ما كانش، يقولوا قولي وي ولا لا. اسكو تجي سير ولا لا؟ باسكو سي با لا بان انك ماكش سير. تو سامبلومون باسكو مانيش انا قاعد نحاول فيك، ولا هذه حاجه ليك ماهيش ليا. Edification de l'upline aussi c'est très important si c'est lui qui fait la PPE. Donc edification انك تتكلم عن الانسان هذاك اللي حيدير لا بريزونطاسيون سي تري امبورطون. الانسان هذاك حيهضر على بزاف دراهم، حيهضر بزاف على بزاف دي فواياج. دونك سا سخي بيان كي يكون في النظره المليحه من عند الانسان اللي جبته باش يحضر عنده لا بريزونطاسيون. دونك اسا يهضر على المانجر هذايا، اسا يهضر على هاد الشركه، يعني قبل ما تبداو لا بريزونطاسيون، باش ديجا تكبر هذيك الحاجه في عين الانسان اللي يهضر معاك. داكوغ؟ باسكو هذاك الانسان اللي جبته يحضر بريزونطاسيون يبدا المانجر تاعك ولا انت تهضر على لي غان على لي فواياج. يقدر الانسان هذا ما يملكش، سي تو افي نورمال. داكوغ؟ انت تقول واحد يدي 50 مليون وهو مقابلك، وانت عباك باللي يدي 50 مليون هذاك المانجر في لا فوتو ولا المقابلك اللي راك معاه ولا، مي كيفاش الاخر راح يملك؟ سي سا. ايديفيكيشن تخليك تخدم مع الانسان هذاك اللي راح يحضر لا بريزونطاسيون قبل من الاول. بعد قال هذايا قبل ما تبدا لا بريزونطاسيون، هذا الانسان هذا المانجر تاعنا آه، راح لتال فواياج تال فواياج ديجا الى ديجا غاني سا، طلع سور سين، بدا عنده ها شحال الوقت، عنده اون اكسبيريونس في الملام في هذا البيزنس في هذا البرودوي اي تو سا. لكن تخدم وحدك ما عندكش بلان، tu peux travailler avec des gens et on va dire sur les photos, sur les vidéos et tout ça. Qu'il n'y a pas de problème sur ce point. Donc, confirmer aussi le rendez-vous le jour J. Il faut confirmer le rendez-vous le jour J. C'est très important. انكم تعيطوا الانسان تمد له رونديفو من 3 4 جور، لازم تعاود تعيط وتكونفيرمي معاه لو ديرني، يعني لو جور جي، ولا تعيط له ان جور افون تقول له واش سي بون لو رونديفو تاعنا بور دومان، يا اخي سي بون. ان فيت سي بور كونفيرمي. ما تعيطوش لا ديرنيير مينوت وينك وين رحتي واش بيك اني نسيت اني ما فكرتينيش. il faut pas تطيحوا في هاد لي بروبليم. Donc, il faut confirmer le rendez-vous le jour J ou la veille aussi, ça marche. Donc, نروحوا نقطة أخرى اللي هي la présentation. Donc, après ما استدعيت إنسان يحضر معاك، واش حيحضر؟ حيحضر بريزونطاسيون سواء على البيزنس سواء على البرودوي. وهذو من نقاط مهمة اللي حتشوفوا معايا. لازم تكونوا en tenue
بريزونطابل سا سي تو تافي نورمال. ما ديروش دي بريزونطاسيون، ما ديرولناش بهدايل كيما يقولوا، انك تروح دير بريزونطاسيون بشورت وكلاكيت. نو، انت تعرض في عمل ودي مليار في الحكايه وشركه كبيره وواحد بيك تروح تصدم بكلاكيت وشورت. سي با بريزونطابل. لقيت انت ديجا ان ديريكتور دو بانك ولا حاجه يستدعيك باش تخدم، يجيك بشورت وكلاكيت. نو. دونك كونك في ان توني بريزونطابل، ما قلتلكش كوستيوم، مي كالكو شوز دو بريزونطابل، يعني لباس لائق. شوازيغ ان اندروا كالم، ما تروحوش في لي زوندروا بزاف في الغاشي، بزاف في الهضره، باسكو الانسان هذاك مش حيفهمك، مش حيسمعك. ريسبكتي لو طون دي جون، انكم تحترموا وقت الناس، ما تجيش روتار. قلت له احنا نحكمك نص ساعه، احكموا نص ساعه ماشي بلوس. داكوغ. ابار لا كان راهو لي حاب انتريسي. possible d'utiliser un support، يعني تقدروا من ممكن استخدام ادوات، تقدر تفهموا بورقه وستيلو، تقدر تفهموا بكمبيوتر، يعني ب... بتابلت، باورديناتور. لو سيبور اللي تحتاج، الاداه اللي تحتاج دير بها لا بريزونطاسيون تاعك، سا بو اتر سور داتا شو، سا بو اتر سور بي سي. كل واحد وين يحس في روحه الاز وترونكيل. suivre un enchaînement d'idées simple aussi. لازم يكون عندك اتباع يعني سلسله من الافكار البسيطه باش يقدر يفهم مليح هاد لا بريزونطاسيون. هنا نهضر على بريزونطاسيون سواء تاع البرودوي ولا تاع البيزنس. تقدر كو عندك كي تبريزونتي البيزنس، ما تبداش تهضر له دركا على البرودوي، بك تهضر له على الدراهم، بك تهضر له على الشركه، بك تهضر له، بك تعاود ترجع له البيزنس، بك نو. احتب له السيد هذاك. دونك سا سخي بيان الا كان او ديبي كل واحد كيفاش يلقى روحه، يعني حرين في هذا الشيء. ما كانش دي باز كيفاش ندير لا بريزونطاسيون، مي سي جوست كو لازم يكونوا تسلسل افكار. صدق هاد الشركه تكريات من هاد السيد، هاد السيد كري هاد المنتوج، ومن بعديك هاو الدور تاعنا حنايا في الحكايه، وعندنا هام لي زافونتاج. هادي اللي نخدم بها باغ اكزومبل انا لا لوجيك تاعي. كان انسان يقول لك بلي هاي نبته الصبر، هاد الشركه تخدم نبته الصبر، هاد الشركه عندها شركاء هما، هاو شي يربحوا معاها، هام لي زافونتاج. كل واحد وكيفاش لو ديفينمون تاع الواحد تاعو، تاع لا بريزونطاسيون، تاع لا بريزونطاسيون تاعو. دونك عليكم انتم كيفاش تشوفوا الطريقه تاعكم. حاولوا سي الاستمرار في التركيز على عرضك التقديمي، حتى إذا طرح الزبون كثير من الأسئلة. هنا نقطة مهمة aussi c'est que أنكم des fois quand vous faites une présentation ou là quand vous êtes en pleine discussion مع واحد، des fois il vous pose des questions mais des questions qui vous bloquent parce que بالك ما عندكش الجواب sur place، بالك هاد لا question ما تعرفش تريبوندي عليها. دونك ما تقلقش، لازم تخلي الأسئلة على فان، قول له خلي لي أسئلة على فان باش أنت جوست بركة ما ديستابيليزاش التما sur place وين تبان عليك. D'accord? Donc, essayez de vous concentrer, d'être focus sur la présentation et pas sur les questions sur place. Les questions, toujours, il faut les répondre à les questions تاع à la fin. يكتبوهم ولا تكتبهم نتايا و tu essayes de répondre لهم à la fin. لا كان عندك لا ريبونس قولوا بلي دوما نتصل بك على هاد لا ريبونس. داكوغ. دونك باش تبقى توجور في التركيز، يعني انك في العرض تاعك برك التقديم انك مركز، ماشي تبدا يعني تدخل بعضها كيما نقولوا جوغ بوزي لك كيستيون سي بون شوكاك حبست لا بريزونطاسيون خسرت كلش. دي فوا تلقى روحك افيك 4 5 بيرسون ولا 10 ولا 100، الناس اللي ما فين يخدموا بزاف لي بريزونطاسيون جروبي، تلقى واحد كيما نقولوا سوسه الكحله هذيك ينوض لك يقول لك ما فهمتش حاجه، هذه هي، قول لي هذا، يعطيك دي كيستيون بيزار وانت تسمى سي بون، تبرد وراحت لا بريزونطاسيون، الناس الكل اللي كانوا معاك راحوا. وعلاش؟ باسكو كاين انسان اللي يفسد لك. دونك دوكو توجور تقول لهم لي كيستيون نخليهم على فان سي ميو باش تقدم عرض، يعني لا بريزونطاسيون تاعك ديرها بطريقه مليحه. دونك عندكم اوسي لو سويفي اللي هو الاتباع. مش بالك كان اسمه فريمون الاتباع، مي حنا نقولوا له سويفي، حتى بالعربيه الناس عاد تقول له سويفي. هاد لو سويفي سي ان دوزيام رونديفو. il faut savoir que très important voilà la présentation. des fois الانسان يدخل ودي فوا الانسان هذاك ما يبداش معك البروجي، بتاتر عنده اسئله بتاتر. دونك هنا نعديو لو سويفي. لو سويفي سي ان دوزيام رونديفو pour concrétiser le recrutement. يقدر يكون على لو برودوي، انه يشتري عليا البرودوي، ولا يقدر يكون على البيزنس. توجور سي الميم اكزومبل. في لو سويفي هذايا اون فا ريبوندر aux questions des gens. هذه الاول. تاني حاجه يفو يعني نكونوا سور بلي البروسبي هذا il a bien compris le projet، باسكو يقدروا يكونوا فاهمين وحشمانين ما قالكش، سي بور سا ما تدخلش. داكور. il faut aussi تكون سور وتراسوريه، باردون، il faut aussi le rassurer de prendre la bonne décision، انك تطمئنه. باسكو الانسان هذاك الا كان عاود رجع وما دخلش معك في هذا البيزنس، فدير كو حاب كيلكو بار، سي جوست كو ماهوش مطمئن، ماهوش سور. دونك نتايا لازم تراسوريه. داكور. et pas rassurer voilà. Donc il faut le rassurer. كيفاش؟ دونك تقدر تهضر له على دي تيمونياج تاع دوطخ ماناجور اللي دخلوا، تقدر تنعت له دي فيديو، تقدر تديه المقر تاع الشركه، تقدر تنعت له المنتوج يتستيه.
كاين بزاف الحلول لهذا الشيء وين الانسان يقدر يكون على ويبدا هذا البيزنس. ايفيتي اوسي دو ميتر لا بريسيون، ريستي اوفرور. ما تبقاش تعيط للانسان هذاك حضرتي لا بريزونطاسيون وقتاش تدخل، يقول لك غدوه، تعاود تعيط له غدوه غدوه، عاود تعيط له غدوه تبقى غير في لا بريسيون عقابه. سي با بيان دو فير سا، الناس يهربوا لكم. داكوغ. دونك نقطه اخرى اللي هي غاردي اون بون ريلاسيون، حافظ على علاقه جيده مع الناس هذو، يدخل في هذا لو بروجي ولا ما يدخلش، العلاقه هي كلش. باسكو الانسان ذاك يقدر يبدل الوقت ويقدر يبدل رايه مع الوقت. ماشي الناس كل يعني اللي حتبدا هذا البروجي في وقت واحد، واحد يبدا بالك دوما، واحد يبدا السمانه الجايه، واحد يبدا ابخي ان موا، واحد يبدا ابخي 2 ans، واحد يبدا ابخي 5 ans. كل واحد ولو ريتم تاعو، كل واحد والبون تايمينغ تاعو وقتاش يبدا الاحتياج تاعو. داكوغ. دونك كونك في هذا الشيء انك تو غارد لا بون ريلاسيون مع الناس ماهمش دراهم، ماهمش هاد الواحد، اون فا جوست لي زيدي انهم يبداو هذا البروجي ويحققوا الاهداف تاعهم. C'était la petite formation على لي باس تاع جو في دير يعني هذا لو بروجي التسويق الMLM ولا التسويق العلاقي ولا سميه كيما تحبوا، لو ماركتينغ دو ريزو ولا الماركتينغ ريلاسيونيل، اللي عنده دي باز تري سامبل يعني ماهمش فريمون كومبليكي. ماذا بيكم تشوفوا هاد لا فورماسيون ولا تعاودوا تشوفوها اونكور اون فوا. سي با فريمون دي ريغل، فهمتوا؟ باسكو سي جوست دي كونساي اون كيلكو سورت، لكن تقدروا تيفيتيهم ايفيتيو. دونك نشفاو باللي نحكي فيها دي زوبجيكتيف، يفوا افوار لي زوبجيكتيف، اكتبوهم، يكونوا سانسير، اتينيابل، في وقت قصير ووقت طويل ووقت متوسط اوسي، في ثلاثة. دونك لازمت لك تكون عندك اوسي هذيك لونفي دو، كيف نقولها، رغبة التكوين، انك تحب تكون، لازم تعرف كلش على البرودوي تاعك، كلش على البيزنس تاعك. داكوغ. ثالث نقطة اللي هي قائمة الأسماء، لازم تكتب الناس كل هذه، ما تقدرش تيفيتاها، وتقدر دير لا بروسبكسيون باش تعمر هذيك القائمه. نقطه الاخرى هي الدعوه، لانفيتاسيون، انك تعيط للناس يجيو يحضروا هذا الشيء باش يعرفوا توصل الفكره. ابري سي لا بريزونطاسيون، انك تميتريزاها. Et après, c'est le suivi. Quelqu'un qui connaît ses objectifs, qui est bien formé sur le business, الإنسان هذا عنده قائمة الأسماء ويعرف يكبر فيها شاك فوا، يعرف الناس، يعرف يدير الانفيتاسيون، الدعوة، يعني ينفيتي الناس يجيو، يعرف يدير لا بريزونطاسيون، يفهم الناس بيان، ويعرف يدير سويفي. هاد الانسان certainement à un certain moment il va recruter ou là bien il va vendre, ça c'est sûr. علاش؟ parce qu'il maîtrise هاد les bases كل. Oui, il y a d'autres points importants كل شيء. Donc هنا c'était juste un petit passage de conseils, voilà. Beaucoup plus الناس اللي يبداو جدد. ان شاء الله تكون عجبتكم هاد لا فورماسيون، والملاقات راح تكون في نوتر فورماسيون ولا في نوتر ايفينمون. كان معكم اني ساريوا، et خليكم à la prochaine les amis.